السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا يا جماعة دي الكوسة هنعملها مع بعض. طبعا طريقة عمل الكوسة سهلة جدا، ازاي تطبخيها سهلة جدا. انا مخرطاها بالمنظر ده زي ما انتوا شايفين، خرطاها وغسلاها حلو جدا. وطبعا يا جماعه انا حطيت 5 معالق، انا مسبكه التقليه ومظبطاها. انا بخزن التقليه بتاعت الكوسه وبتاعت الخضار كلها. تمام. انا لما بعوز انا حاطهم في البرطمان ده، لما بعوز باخد من البرطمان. تمام. انا بحط 5 معالق من من التقليه على النص كيلو نص كيلو الكوسه. تمام. وبكمل بالميه. تمام. انا ممكن احط 6 معالق برضو بالنظريه كده. تمام. وزي ما تحطي. تمام. انا حاطه ايه بقى، وهكمل بالميه لان يعني بعد ما تتسبك معايا التقليه انا حطيت عليها ميه. تمام. اول ما الاقيها اتسبكت معايا شويه كده تاني راح انزل هنزل بالكوسه. تمام. بعد كده اسيب الكوسه بقى فيها شويه. تمام. ولو انت هتخزني الكوسه ما تخليهاش تستوي قوي معاكي، يعني انت ما انت بتحطها في التقليه ما تخليهاش تستوي قوي. تمام. يعني مثلا دقيقتين تروحي حيشاها عشان تكمل استوى لما تيجي تطبخي تاني. تمام. وطريقتنا سهله جدا وبسيطه وان شاء الله تعجبكم. ولو عجبتكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعيل الجرس وكومنت عشان يوصلكم ان كل جديد. ربنا يكرمكم يا رب. طبعا انا جايبه الرز برضو اللي هعمله برضو معاكم. شايفين يا جماعه؟ هوريكم التقليه دي التقليه. حطيت 5 معالق وبعد كده بعد 5 معالق رحت حطيت معلقتين تاني، يعني 7 معالق وكملت بالميه. تمام. طبعا بحط فلفل اسود، ممكن بدل ميه تحط شوربه برضو. وحطيت مرقايه وكزبره والبهارات اللي انتوا عارفينها. حط الفلفل الاسود عشان انا بموت في الفلفل الاسود يا جماعه. تمام. تسبك بس تتقل معانا شويه نروح ننزل بالكوسه. تمام. ويا ريت لو الفيديو بتاعي عجبكم متنسوش تعملوا لايك. تمام. ولو حد متابعني يا ريت تعملوا لايك وتعليق. لو حد اول مره يدخل عندي يدعمني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس وكومنت. في ناس بتعمل الكوسه يا جماعه بتعجن معاها. تمام. بس انا نسيت اقول لكم صح، انا ما حطيتش يا جماعه ميه، انا حطيت شوربه فراخ. تمام. هوريها لكم. انا حطيت شوربه الفراخ. تمام. عشان شوربه الفراخ بتبقى مسكره. تمام. احسن من الميه. تمام. كده هي بتغلي يا جماعه. كده انا هنزل بالكوسه. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. انا نزلت من نص كيلو الكوسه بالمنظر ده. وطبعا اللي بيفيد بشيله في الطبق او في علبه التلاجة، ولما اجي اطبخ تاني بالذات تسخينه كده وبس. دلوقتي انا هغطيها لحد ما تستوي. لازم تبقى التقليه بتاعتها خفيفه يا جماعه. تمام. الناس بتتقلها قوي، ما بحبش انا كده عشان انا اصلا ماليش تقلي في الطبخ قوي، يعني في الخضار بالذات ماليش تقلي فيه. شايفين يا جماعه؟ طبعا انا من النوع يا جماعه ما بحبش افصل الفيديو وارجع لكم تاني والكلام ده. لا بحب افضل معاكم من اول الفيديو لحد ما يستوي. يعني ممكن افصل حاجه بسيطه يعني. تمام. انا بعلق، لازم تبقى معليه عليها النار. تمام. ما تقلبيش فيها كتير عشان ما تتكدش منك. تمام. الطريقه سهله جدا وبسيطه وكل الناس عارفينها. تمام. انا بحب اجيب اللي مثلا لو بشتري مثلا القوطه بشتريها وبخرطها وبضربها في الخلاط، وبعد كده بخلط بصلتين واسيبهم يتقدحوا. بعد اول ما تصفر او تحمر كده البصلايه راح نازله بالصلصه بتاعتي. وبعد ما انزل بالصلصه بتاعتي اسيبها بقى لما تتسبك تتقل معاها تبقى تخينه كده الصلصه. وبعد كده اشيلها في البرطمانات او في علب التلاجة واشيلها في الفريزر. لما بعوز منها زي كده وراح اطلع معلقتين 3 معالق من التقليه وراح احطها. في ناس ما بتعملش في كده، في ناس بقى عارفه اليوم ده في هتطبخ اهو تروح تجيب التقليه وتعمل بصلايه وتسبك والكلام ده كله على التعب ده كله يا جماعه. انا بعمل بالطريقه دي، والطريقه دي جميله جدا يا جماعه. تمام. وسهله. تمام. مش تاخد معاكم اي وقت ولا مجهود. شايفين يا جماعه؟ اول ما تستوي كده يا جماعه وطوا عليها. تمام. عشان ما تتهريش منك. تمام. بس هي طول ما اول ما تحطيها كده علي عليها. تمام. وتدوقي الشوربه بتاعتها برده ممكن تبقى عدمه كده. لو عدمه حط لها ملح او بهارات والكلام ده. تمام. شايفين يا جماعه؟ وطريقتنا سهله جدا وبسيطه ان شاء الله تعجبكم. تمام.
اهو شايفين. طبعا انا معليه عليها النار. طبعا احنا طبعا مش هناكل ده كله، احنا ملناش تقل اوي في الخضار وكده، بس احنا اللي بيفيد بشيل مثلا لما اجي اطبخ تاني راح نعمل ايه، نروح نشيل اول ما يربى يعني بعد ما نطبخ وكده بروح مديها تسخينه كده، وبعد كده بس وبعد كده ناكلها يا جماعه. ربنا يكرمكم ويكرمنا جميعا يا رب، ويبعد عنا العين. ولو عايزين اي حاجه يا جماعه وصفه اكله اي حاجه اكتبوا لي في التعليقات وانا تحت امركم. تمام. في ناس بتطلب مني بس بتتكسف، في ناس بتتكسف ان هي تطلب على العام، بتدخل عندي على الخاص عشان احط رقم تليفوني على في لمحه، بيدخلوا بيكلموني يا سهيله احنا عاوزين كذا وكذا كذا، بنزلها لهم. وعلى الكوسه دي انا مكنتش هنزلها بس هم قايلين لي لازم تنزليها يا سهيله عشان انا عايزه اعرف الطريقه والكلام ده وكده. اهو يا جماعه بدها تقليبه كده، بس هي لسه ناشفه لسه مستويتش، بس التقليب مش عايزين تبقى تقليب فيها كتير. اهو شايفين يا جماعه. وبيطلبوا مني يعني انا كنتش هعمل الكوسه بس هما طلبوها مني، قلت لا لازم. طبعا انتم متابعيني طبعا بحبكم، ربنا يكرمكم يا رب ويكرمنا جميعا. ما استخسرش اي حاجه فمتابعيني. انا حطيت معلقه صلصه تاني تقليه. في فرق من الصلصه وفي فرق من التقليه يا جماعه. الصلصه يعني لسه مضروبه في الخلاط، يعني هي مضروبه لسه مضروبه اهو في الخلاط. التقليه دي معموله ببصل ومتسبكه والكلام ده وتبقى تخينه عن الصلصه. الصلصه خفيفه يعني لسه خلطها في الخلاط، ان التقليه مسبكاها وفيها بصل والكلام ده بتاعت الكش دي بتاعت المحشي. التقليه دي بتاعت المحشي الكرنب وبتاعت الطبيخ اللي زي كده، بتاعت الخضار كله كده يا جماعه يعني. ربنا يكرمكم ويكرمنا جميعا يا رب. شايفين يا حبايبي؟ معلش انا طولت عليكم الفيديو. طبعا انا بغيب يعني كل ما اول مثلا 3-4 دقايق كده وبعد كده ده تقليبه واحده عشان ما تتهرش مني طبعا. النهارده جمعه، النهارده الجمعه يا جماعه. احنا عندنا الجمعة لازم نبقى نطبخ، الجمعة بنطبخ، الخميس لا، في ناس تطبخ الخميس بس احنا لا بنطبخ الجمعة. اول ما تستوي كده هرجع لكم. تمام اهو يا جماعة بعد ما عملت الكوسة بتاعتي بالمنظر ده اهو. بعد ما عملتها يا جماعه انا طبعا ما رضيتش اسويها قوي علشان انا يعني انا في شويه بطلعهم كده، في شويه بسويهم وشويه ما اسويهمش قوي عشان انا في منهم انا مش هناكل الكوسه كلها، في منهم بشيلهم يعني بشيل منهم اللي انا باكله بحوش بسيبه يستوي تمام. واللي انا مثلا زي كده اللي اسيبه لحد مثلا اطبخ تاني بسيبها نص سوا بالمنظر ده. تمام. ولو الفيديو بتاعي عجبكم متنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعيل جرس الكومنت عشان يوصلكم من كل جديد. ربنا يكرمكم ويكرمنا جميعا. وطبعا شايفين جميل جدا، الكوسه جميله جدا وكل الناس بتحب الكوسه. شايفين دي نص سوا يا جماعه عشان انا لما اجي اطبخ تاني لما اجي هتستوي تاني لما اجي اطبخ تاني هتستوي تاني. تمام. يلا بقى باي، اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. يلا باي. على رايكم متنسوش تعملوا لايك والاشتراك وتفعيل الجرس وكومنت.